مناشده من هذا الفيديو، رحمه لاهلكم بقونا سوق مريدي، يعني ارخص مكان هنا يبيع الملابس، يعني احنا عايشين على الملابس مالته الرخيصه، فاتمنى يبقى من هذا الفيديو. يعني لا تغركم هاي الكشخه هسه، القاط قدامكم والسترة والقميص، بس انا عايش على ملابس الباله، فاتمنى انه سوق مريدي يبقى، يعني ما ينقرض هذا السوق ابدا. قدامكم هاي السترة من الباله سعرها 5000 دينار، وهذا القميص ب 10، والبنطلون على 10، يعني هاي كلها ملابس رخيصة تشتريها من هنا من سوق مريدي، بغير مكانات تلقاها يمكن ب 60 وب 70 الف. بس شوفون هنا قدامكم شلون سوق تجاري، اقوى سوق تجاري هو سوق مريدي. هاي قاعدة هنا مال شاي بمريدي. انا ليش احب مريدي؟ لأن هاي الاجواء مالته. بس هم يسمونه. هاي البسطيه هنا قدامكم مال حجي مالك، ارقى واحد يبيع العطور الرخيصه، احط لكم اياها ان شاء الله بفلوقات عبد الله الشحماني. بن ابو الهيل الرجال. كلش طيب. يلا رجاء اللي واقفين يستريحون، بس خلينا يرجعون. وصلت الهدايا، وصل ابو الخير، يلا صفقة بعد قوية. 8, 7, 6.